السلام عليكم. يا عفو الله، مين انت؟ اخوي انا شفت اعلان هون انه لازمك موظفة. لك اخوي انا كاتب موظفة مو موظف، في فرق. اخوي ايش بك انت منقولي؟ يعني موظف ما بصير ابن عمي، ايش بك؟ لك والله ما بسلمك المحاسب لو يجي مين، انا بدي اسلمك محاسب انت؟ اخوي يعني هذيك محاسبه انا ماني محاسب، اخوي انا كمان متخرج اخوي تفرج. هاي شهادتي اخوي، شهادتي هاي كمان. ايوه محاسبه 3 مرات في. يا عفو الله ايش هالشهادة؟ تقولي عيل كالكلب. نعم هذا هيك. ايش مكتوب؟ لك روح روح، لك انقلع ايش هالشهاده؟ يا هاي ما منها فايده يا اخوي، انا بعرف الشهادة بتتبروز وبتنحط بالبيت، لك خيو ذكرى مثل ما بقولوا، بس انت ما بعرف يا اخوي. طلع شفت الورقة اخوي. طب ايش بقى لك الكلب وحيطه بجيبك؟ تمام. انا بحسلمك ايه اسفنج ما اسفنج خبز. قسم الاسفنج انا بستلمه. ايه تمام وليه وليه؟ وين وين القسم؟ لك ليه تجيب معك قصايم؟ شو؟ لك هاي بتعرف اذا واحد خيو غدرني بخبطه فيها، عرفت؟ شو؟ يلا وين الله وين اشتغل؟ لك وكل الله اشبك، كنت روحتني. والله مين دي يغدرك انت؟ لك طلع طلع بقتلي فيك انا اشبك. ومين هذا؟ هذا خويي ولو هذا خويي وين.